فيليب النهارده اول يوم العيد لازم تجرب معانا الرنجه والفسيخ. تاني؟ والله العظيم حلو قوي. بص شكلها حلو ازاي. شو ده مش حلو، ده مش حلو، ده زي الكاكا، زي الشراب من شهر واحد. شرب من شهر واحد؟ ايه يا فيليب الكلام ده؟ والله العظيم شكلها حلو قوي. بص ريحتها تحفه ازاي. يلا بس جرب عشان خاطري ومش هاخد عيديه لو جربت. لا شو في هدايا، في درج. في هدايا في درج؟ هو جنيه ولا دولار؟ في دولار. شكرا يا حبيب قلبي، بس هتجرب برضه عشان خاطري. جرب مره واحده بس يلا، وهتحبس بده. لا مش شوكه وسكينه يا فيليب، بالعيش بالعيش كده اعمل ودن قطه وكل. لا مش عايز انا بالايدي يعني. ده مش حلو. في حد بياكل الرنجه وكده يا فيليب؟ الرنجه بالعيش بالعيش. قطعة كبيرة. دي قطعه كبيره، دي تفه. حلوه قوي صح. خد قطمه خد قطمه خد قطمه حبيبي. بس يا شروق مش عايز، خليك مش عايز يا حالف شروق، كده. خلاص كفايه، انا اكلت رنجة خلاص. جرب الرنجه دي والله حلوه. يا لهوي يا بيت، انا قلتلك مش عايز سمكه دي زي الكاكا. والله جميله. اقسم بالله حموت، انت مش فاهمه عربي؟ الشارع اللي وراه. والله يا فيليب انت قلبك بفته بيضه. انا بطه بعيده، انا بطه بعيده، انت بطه بلدي. انا بطه بلدي. بطه بلدي ومحشي وما فيش بوسه.